السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. اليوم إن شاء الله في هذه الحلقة هذه غادي نشوفوا كيفاش غادي نعمروا لا سي ام ار ديالنا، يعني ليتر دو فواتور، الأوراق ديالنا ديال الشارجمون والديشارجمون إن شاء الله. خليكم معنا إن شاء الله. نربطوا شي قهوة مرحبا. بسم الله على بركة الله. هذا هو ليتر دو فواتور ديالنا كما كتشوفوا هكا. يعني هنايا بالنسبة فاش نشارجيو، باش نديرو شي شارجمون كيف ما بغات تكون، يعني اي حاجه هزيتي انت في الكاميو ديالك فاش تمشي عند داك الكليان اللي غادي تاخذ عنده لي بابيي. ناخذ الستيلو. اول حاجه الاخوان، عندك هاد ثلاثه ديال الاوراق. عندك الخضراء هي اللي كتعطيها فيك شارجيتي داك الكليان، الصفراء كتكون نتاع الكليان اللي غادي تمشي ديرو شارجمون اللي غتحط عنده ليفري عنده. الغوز هذه هي الورقه اللي كترد الشاف ديالك، يعني لا سوسيتي كتبقى عندهم هذا الكوبي هذا، والبيضه كتبقى هنايا باش تبقى لك كومي بروف بالنسبه لك انت، يعني بالنسبه لك انت ما تمشيلكش باش الا كان شي مشكل تبقى عندك في الكارني. هاد الورق كما كتشوفوا يعني راهم زعما يعني قابلين باش تقطعوهم، شتي راهم دايرين ديجا متقطعين، يعني باش ساهلين باش يتقطعوا، باش غادي تقطع هذوك ثلاثه وكما غادي نشوفوا دابا. يعني بالنسبه اول حاجه الاخوان فاش تشدوا، يعني فاش تشارجوا يعني السلعه ديالكم، الحموله هي اول حاجه. الا كنتي غادي تشارجي في الناسيونال كتبرك هنا، تدير هنا ناسيونال، يعني كتكوشي هذه ناسيونال ضروري، اما كروا ولا علامه صح. ثاني الا كنتي داير انترناسيونال، هنايا عندك هذه البلاصه هذه، هذه الخانه فين كدير انترناسيونال، هذه ضروريه الاخوان، مؤكده وضروريه خصك ديرها. تجي تهبط لهنايا عندك ثلاثه ديال لي كاز الاولانيين. عندك هنا ترونسبورتور، هذه كتلقى فيها يعني الشركه ديالك انت ديال تلقى العنوان هنايا كله بالنمره ديال الفاكس، كل شيء بالعنوان. هنايا هذه متعلقه بك وبالشاحنه، يعني الاسم ديالك والرقم ديال اللوحه ديال بالنسبه للقاطره وديال المخطوره، كتكتبهم هنايا بالنسبه للشاحنه اللي تكون فيها انت. صافي الاخوان، هاد الاولى هذه. وهنايا هاد انستركسيون هنايا كدير لا تمبيراتور اللي كتكون ديال بالنسبه للرومورك ديالك. اذا كان عندك انت بالنسبه للكاميو ديالك او المقطوره فريغو، شنو تنديروا هنا؟ انا نعاود معكم في الاول. يعني بالنسبه للاسم تنديروا هنايا الاسم ديالك، اسم هنا التاريخ ديال داك النهار اللي شارجي فيه في ديك الوقيته النيت، مثلا نديروا 29/2/2020. هنايا دونور دوردر، هذا هو اللي كتمشي تاخذ من عنده انت السلعه. مثلا كنتي خدام مع واحد الوزين كتليفري ديالو السلعه كلها ديالو من الاول حتى للاخر، يعني انت كتاخذ من عنده شي سلعه كيف ما بغات تكون. يعني بحال دابا مثال، حنايا دابا هنايا تليفريو الدجاج، يعني الدجاج في لي باركيت وداكشي، يعني اش تناخذوه هنايا سميتو رويال برنارد دوفيني، يعني تندير له BRD، السميه هنايا كامله بالادريس وداكشي، حنا تختصروها تنديروا BRD هنايا. هنا بالنسبه كما قلنا الماتريكول، تدير اللوحه الرقميه بالنسبه للمقطوره القاطره، تديرها هنا بحال مثلا هنا عندنا FK 148 PM. وهنايا بالنسبه للسمي بالنسبه للمقطوره مثلا M003 KA. صافي اخوان، يعني من هنا قلنا تنديروا لا تمبيراتور اللي راك دايرها انت في المقطوره ديالك. مثلا عندنا 2 دوغري، هي مثلا تندير هنا تمبيراتور فريغو 2 دوغري بلس 2. صافي فوالا. يعني هنا كتبين لهم هذاك السيل اللي غتمشي ديرو، يعني شنو كانت عندك انت، علاش صدقتي، علاش انك انت مشيتي درتي الديبار، يعني راك درتي شفتي كونتروليتي الفريغو ديالك شحال فيه، لقيتي فيه 2 ولا 0 ولا 1 ولا سا ديبون اللي عندك انت. واخا الاخوان، يعني هذا الفوق سالينا معاه. تجيو هنا لتحت، شارجيتي مثلا انت 20 باليطه، شارجيتيها 20 باليطه كامله، تكتبها هنايا ها هو النومبر، تكتب 20، وهنا كتكتب باليت ديال مثلا تدير لي ديتاي فين كتلقاه في دوك الوراق اللي تيخرجوك هما.
هذوك مثلا شارجيتي عند واحد مثلا عند هذا الكليان هذا اللي قلنا بي ار دي، شارجيتي عنده واحد الباليطات هما مقسمين داكشي دايرين له هما فاش تمشي للبيرو باش تصاوب الوراق ديالك تيخرجوا لك ديجا الوراق مطبوعين. يعني شنو فيهم مثلا فيهم تيقول لك 200 كولي ديال جي في اف زعما غاليونس فولاي فريش مثلا، هادو بالنسبه للتقسيمات اللي هما دايرين هادشي ما تدوخوش فيهم، زائد بلوس انت هذاك الجمع ديالك كتلقى بلوس مثلا 180 كولي مثلا بودان مثلا صافي. يعني هادو التقسيمات اللي تيعطوك انت. مثلا حنا تنهضروا على الكوليات الا كنتي كتشارجي لي كولي واخا، يعني هنا انت كتكون مسبقا انك فاش مشيتي شارجيتي ما كتلقايش هادشي، كتمشي كتاخذي ورقه. على سبيل المثال مثلا انا شنو درت الصباح هذه خديت ورقه هكا وتنقسم فيها، مثلا درت بي ار دي باساجاكي وهما لي باليت درتهم الاولى الثانيه الثالثه الرابعه، باليطه فيها جوج ديال لي باليت وحده فوق وحده مجربين، يعني 69 كوليه هنا 74، هنا 46 كوليه، هنا 84 كوليه، وكتشوف لي باليت درتهم هنا. في الاخر تنبقى نحسب شحال عندي، مثلا تنحسب شحال عندي هنايا. مثلا لقيت الباساجاكي لقيت 674. من بعد انا تنجي تندير الحساب ديالي فاش يعطيوني ديك الوراق اللي تيخرجوا لي هما، تندير الكالكولاتريس تنشوف واش هو داكشي اللي يخرج لي انا اللي حسبت الكليات اللي حسبت هما اللي لقيت عنده. واخا لقيت داكشي هو هذاك تندير التقسيمات اللي عطاوني تما تندير اوكي سي بون. هنايا تتكوشي هذه بالنسبه للشارجمون اللي درتي، يعني هنايا تدير قلنا النومبر ديال الباليت ديالك اللي درتي، وهنا شنو شارجيتي، يعني كلشي هذاك الشيء بلي ديتاي شنو شارجيتي في لي كولي ديالك. واخا هنايا لو بوا الفوليوم لونغور، يعني الا كان عندك لو بوا مثلا شحال ديال البوا مثلا ديال الكيلويات، مثلا عندي انا هنا عندي مثلا 3 طن مثلا ندير 3000 كيلو مثلا على سبيل المثال. واخا الا كان عندك مثلا الطول ولا عندك شي حاجه كتكتبها هنا كلشي. واخا هنايا الاخوان يعني بالنسبه لهذه دوكيمون انكس هذه الاخوان، الا كنتي مثلا كتشارجي شي حموله اللي خطيره مثلا بحال قابل للاشتعال وداكشي لا دي ار اللي كنا قلنا ديك النهار، يعني كتكوشيها هنايا الكلاس اللي فيها مثلا. واخا يعني هنايا ما عندناش شي حاجه اللي خطيره ما تنديروا حتى شي حاجه هنايا، ما تنقيسوا والو. شنو تنقيسوا تنديروا هنا تنكوشيو هذه وي لحقاش كاتب لك ترونسبور سو تمبيراتور ديريجي، زعما بان راه كاينه لا تمبيراتور زعما اللي هابطه. يعني شنو كنديروا هنا تنديروا وي زعما راه عندنا لا تمبيراتور هابطه، يعني هنا عندنا داكشي فخي. واخا هنا في لي باليت تنديروا الاخوان تنديروا هنايا بالنسبه لي باليت تنكوشيوها زعما راه عندنا دي باليت والعبار ديالهم هما هذا 80 على 80 على 120 هما لي باليت اوروب اللي معروفين كاع اللي كيديروا فيهم لي كولي. واخا هنا الاخوان بحال دابا انا شارجيت 20 باليطه تنكتبها هنايا شارجي شي ليكسبيديتور، ها هي كتكتبها له عاوتاني هنايا، ها هي اوروب كتكتبها له هنايا. ومثلا انا الا جيت شارجيت عنده كانوا عندي شي باليت فيد كنت شارجيتهم من البارح باش نردهم له، رديت له مثلا 12 تنكتبها هنا. شنو حطيت عنده لي باليت فيد، لي باليت خاويين غير خشبه فوق خشبه، باليطه فوق باليطه خاويين ديال البارح رديتهم له عاوتاني كنجيبهم له كنحطهم له تنكتبها هنايا. هادشي اللي كاين اخوان، يعني ما تدوخوش راسكم. كون كانت عندك شي باليطه مثلا مع هادو بلاستيك مثلا بلوس اون باليت بلاستيك مثلا شنو كتكتبها هنا اوتر، يعني باليطه كتقول باليت بلاستيك مثلا واحد باليت بلاستيك سي بون تكتبوه هنايا. مثلا كان عندك شي باليطه زعما ماشي اوروب، يعني راكم عارفين بان لي باليت اوروب بالنسبه هنا فرنسا كاينين واحد الباليت اللي فيهم هاد العباره هذا اللي قلنا 8 على 120، يعني هادوك تيعاودوا فيهم البيع. يعني ولا كان شي باليطه غير من دوك لي باليت اللي ماشي هما هادوك عيانين ولا تسموا باليت بيردو، يعني هادوك ما كتحسبهمش، يعني بحال باليت كاسي زعما بحال اللي مهرسين هادوك ما تحسبهمش. الا كانت عندك وحده هنا ناقصه مثلا عندك 20 حبه ديال اوروب مثلا وفيها مثلا وحده بيردو شنو كتكتب هنا 19 ماشي 20 كتب 19 هنايا 19 اوروب وحده بيردو كتكتب بيردو بان زعما راه سميتو. ولا كانت كاسي شي وحده فيهم مهرسه لها الرجل هذيك باليطات مهرسه لها الرجل ولا شي حاجه كتكتب كاسي صافي. هنايا الاخوان يعني بالنسبه هنايا واش خديتي ولا ما خديتيش زعما واش رديتي له الباليط ولا ما رديتيلوش، المهم رديتي ولا ما رديتيلوش دير صفر مثلا ما رديتيش وداك الشيء. واخا هنايا زعما هادشي ماشي صعيب بزاف. هنا بالنسبه للشارجمون هي كتبين هنايا كتشوفوا الشارجمون، يعني الشارجمون فين شارجيت في النهار الاول مثلا شارجيت عند هذا السيد هذا لوزين اللي شارجيت عنده مثلا تندير بي ار دي مثلا
وديال وفينا مدينه غران مثلا. لا فيل هي هنايا، ممكن هذه لادغيس يعني تتقول فين جا بالضبط 6 غو كذا كذا. هنايا غران انا تنكتبها هنا باغي، فاش ندير لادغيس نكتبها هنا وصافي. هنا 26 زعما ديبارتمون شحال هي 26. هنا فرونس. هنايا كتشوف اريف زعما البلاصه اريفي ريال فين شارجيتي، فين حطيتي السومي ديالك، فين حطيتي الوقيته. مثلا عندنا 26 تكتب تعاود داك التاريخ اللي الفوق 20. هنايا في الوقيته اللي جيتي مع 10 ونص تكتبها هنايا 30. هنايا كتعاود نفس التاريخ ديبار دو فييكول شارجي، بحال دابا شارجيتي وساليتي وباغي تمشي 26 نفس النهار داكوغ. ولا مشيتي شارجيتي اليوم وتا الغدا عاد تمشي عاد دير ديبار كتكتب 27. كونوا متاكدين من هذه الاخوان. وهنا الساعه بالضبط كتبها مثلا 11 ونص مثلا. فوالا كان عندك شي مشكل هنايا كتكتبوه هنايا، الا عندك شي بريزونطاسيون ولا شي حاجه كتكتبها هنايا، شي حاجه زايده حاجه ناقصه شي كذا كتبها هنايا الاخوان. بالنسبه لهذه الا لقينا مثلا شي كليه عندنا حنايا زايده ولا ناقصه، لقيناها في الحساب زايده ولا ناقصه، شنو كنديروا؟ نجيو لهنا تنديروا ريزيرف. ها هي ريزيرف هذا الشيء، هذه اوبسيرفاسيون ولا ريزيرف. مثلا اوبسيرفاسيون مثلا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك، شارجمون وقع لك فيه شي مشكل، ولا مثلا ماشي انت اللي شارجيتي كتكتبها هنا، كتكتب بانني ماشي انا اللي شارجيت، ولا ما كنتش في اللحظه ديال الشارجمون ولا كذا وكذا. دابا هنايا تدير غيزيرف مثلا الا كانت عندك شي وحده ناقصه ولا وحده زايده، ولا مثلا شي حاجه كاسي ولا شي حاجه ولا شي كارطونه فازكه كتكتبها هنا. مثلا تدير مثلا ولا عندك شي باليطه ما تقدرش انت الكليه تحسبهم، تدير باليت تكتبها صافي. انكونترولابل سي بون. مثلا ما نقدرش نحسب انا لي كولي، ولا كولي اكرازي مثلا صافي. يعني عندك لي كولي مثلا مهرسين ولا مويي ولا شي حاجه، المهم عندك شي حاجه لقيتيها ماشي هي ديك في الشارجمون ديالك، تقدر انك تمشي عند الكليان وغادي يرفض لك هذيك الحموله. اذا الا ما كنتيش انت الا رفض لك الحموله وانت ما كنتيش كاتب هذا الغيزيرف ما كنتيش دايرو، يعني شنو؟ يعني لا سوسيتي ديالك هي اللي غتخلص كلشي، يعني الخسائر لا سوسيتي ديالك هي المسؤوله عليه. يعني انت خصك تكتب في الغيزيرف هنايا، خصك تاكد على هذه. عندك شي باليطه زي ناقصه ولا شي حاجه كتكتبها هنا، شي كليه ماشي هي ديك ما عجباتكش تكتبها هنايا، كلشي كتكتبها باش تحيد المسؤوليه على راسك صافي. هنا كتسيني، هنايا بلاصه السيناتور ديال البيرو فين تشارجي داكوغ. خليكم معنا فين تشارجي، حنا مازال الشارجمون. هنا قبل ما تخرج خص داك ريسبونسابل نتاع الكي خصو هنا فين يسني هو صافي، سميتو حماد يشارج هنا يسني السي حماد صافي، ودير طومبون ديالك باغ اكزومبل. واخا هنايا الاخوان سالينا مع هادي، هنا قلنا دير الريزرفاسيون ديالك ولا شي حاجه سالينا معها. واخا هنا ما تسنيش، يعني الا كنتي عندك شي مشكل ولا شي حاجه ما تسنيش، يعني تا تشوف شنو كاين تا ترسي امورك. الا سنيتي يعني راك موافق على هادشي كله اللي عندك هنايا داكوغ. باش نتفاهموا. ولا كنتي مثلا شي حاجه كتبها هنا بان ماشي انا اللي شارجيت وعاد سني، يعني تكتبها. الا ما كتبتيهاش وسنيتي هزك الماء حبيبي. هنا واخا الديشارجمون حنا مشينا سيدي خدينا لا مارشونديز ديالنا السلعه ديالنا وزدناها مع الطريق مشينا صافي. تنمشيو عند لا سوسيتي الاخرى، مثلا مشيت مثلا اي تي ام، مشيت مثلا عند انتر مارشي مثلا، بحال مثلا في المغرب نقولوا مثلا مشينا عند مثلا اسيما ولا شي حاجه فينا نديشارجيو. مثلا مشيت انا 50 فالافي مثلا ياك، مشيت لهاد المدينه هذه. واخا لا فيل سي 150 فالافي مثلا تكتبها هنايا، تكتب كيما هذه العنوان هنا وهذاك الشيء ديالك هنا. لا ميم شوز الاخوان، لا دات هنايا يعني فوقاش وصلتي بالضبط، يعني في هذاك النهار في لو جور اللي وصلتي فيه، ولا ديجا كلنا رحنا في الناسيونال، يعني ما غاديش تفوت انت في النهار ديالك كاع صافي الاخوان. يعني كتكتبها هنايا طاك طاك، هنا الساعه فوقاش وصلتي وهنا فوقاش وصلتي بالضبط، بحال الشكل ديال هنايا. واخا هنا فوقاش غتمشي بحالك من عنده. هنا غتسني حيت انت اللي سميتو غتسني هنايا، وهو غادي يسني هنايا هذاك الكليان اللي خدا داك الحموله ديالك. من بعد الاخوان يعني قبل ما تخرج، قبل ما توصل عند السيد باش يسني هنايا، هاد الورقه هادي كاع ما تيشوفها، هاد الخضره هادي كاع ما تيشوفها الكليان اللي غتمشي له. علاش؟ انت في الديبار فاش بغيت دير ديبار من عند لا سوسيتي من عند لوزين اللي خديتي من عنده هنايا، كتقطع هاد الورقه الاولى هادي الخضره قلنا اللي هو
صافي. يعني داك السيد ما تيسنيكش هنا. الورقه الاولى تتقطع كنعطيوها للسيد اللي قلنا تبيعنا هذا، تنعطيوها له صافي. متفاهمين الاخوان؟ تيشدها هنا تيبقى لنا الاخوان. انتم شوفوا الكربون هذا يعني راه كلشي تستراسا هنايا. تنحيدو هادي والغوز هادي وهاد الغوز هادي تنعطيوها للكليان اللي غادي ياخذ، والغوز ياك بجوج هما نعطيوها له. وتلا غديه مثلا الا كان شي سيد ان غادي الا كانت عند التورني عندكم يوميا كتمشيو عند هذا الكليان غتعطيه هاد الجوج هادو، ولا غديه هو غيكارديها الصفراء وهاد الحمراء لا غديه غادي ريكوبيريها اما انت اللي كدير نفس التورني ولا غادي يجيبها واحد السيد اخر اللي راه معاكم الناس واخا غيجيبها يلقاها مطبوعه هنايا مزيان مطومبونيا كلشي مكتوب. الا كان شي سوسي ولا شي حاجه الا كانت شي حاجه ناقصه غيكتبوها هنايا، هما غيكتبوها لك يقولك اسيدي راه ناقصك واحد الكليه فلانيه صافي يكتبوها لك هنايا. تسمى لي تيج، يتسمى هذا لي تيج. يعني من بعد تيجي الباترون تيقول لك شنو وقع لك هنا، واش عندك شي مشكل ولا شي حاجه، انت كتحاسب معاه تقول له يا اما عندي باليت انكونترولابل يعني ما نقدرش نحسبها، راه هي هذيك ممكن ان تكون فيها ناقص حبه ولا جوج ديال الكرتونات ولا شي حاجه. يعني انت كتخرج من المسؤوليه كما قلنا هنا. هذه هي المسؤوليه تخرجك. الا ما درتيش غيزيرف صيتي يعني غادي يجي السيد الا كانت عندهم شي ناقص كليه ولا شي حاجه تلقى هنايا ناقص حبه ولا سميتو شكون اللي يخلصها الشاف ديالك. ابخي هو غادي يبقى يشوف فيك نظره ماشي هي ديك، يقول لك ديما انت عندك ليتيج يعني عندك النقص. يعني شنو المشكل ديالك؟ واخا صافي الاخوان. يعني قلنا هاد الجوج هادو قلنا هاد الجوج غادي هكا فوالا هكا تيمشيو مع لي بابي اللي قلنا عطاوكم هذوك السيد عطاوكم لي كوبي كدير لهم كرافيهم مع هاد الجوج وكتعطيهم للكليان. من بعد هو لا غديه قلنا تياخذ هذه هو الا كان ما عندك حتى شي مشكل تياخذها الكليان تياخذ هذه وهذه كيردها لك كتجي كتاخذها تيقول لك هاك ديال البارح وهي غادا يوميا نفس الديكور صافي. هذه باش كتجي انت بحال تعطيها للشيف ديالك تقول له هاك انا درت المهمه بنجاح يعني انا ديت هاد الكوليات طونك كولي وداك الشيء ما كاين حتى شي مشكل. ها السيناتور ديال صاحبنا هكذا. ولكن عندك شي كليان انت اللي كديرو غير مره واحده مثلا درتيه يعني مره واحده ماشي دائم داك الكليان شنو كدير يعني هو في نفس النهار تتسنيها في نفس النهار تعاود ريكوبيريها صافي الاخوان. يعني كتريكوبيري هذه ضروريه باش تعطيها للشيف ديالك يكارديها الشيف ديالك. وكتبقى لك البيضه قلنا البيضه الاخوان يعني كدير لها ديك اللعيبه ديالها وتطويها ديرها بحال ديك الشكل ديال الصاروخ. راكم عقلتوا على الصاروخ فاش كنا صغار تنديروه صافي تدير له هكا ها الاولى ها الثانيه صافي. وكذلك بالنسبه للتورني واحده اخرى عاوتاني. هذا نحاول الاخوان انني نزرب شويه لحقاش ما عنديش الوقت خصني نمشي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الاخوان معنا. وإلا عند شي حد عنده شي ستيل انا الاخوان كما قلنا بالنسبه لهذا ليتر دو فواتور هذه يعني راه تختلف يعني ماشي بحال هذا المثال اللي شفتو دابا معنا حنايا بالنسبه للسوسيتي ديالنا بالنسبه للشركه ديالنا يعني ماشي بحال يعني واحد الشركه واحده اخرى تلقى واحد الكارنيات صغار مثلا والالوان تيكونوا تقريبا هما الالوان تيكونوا هما تكون الخضر تكون الصفر تكون الغوز تكون الابيض. يعني فاش تلقاو مثلا شي شركه واحده اخرى تيقدر يكون فيها واحد شويه ديال الاختلاف بالنسبه للحطه ديال تاع الكتابات اللي قلنا ديال لي زوردر اللي عندك تما صافي. هادشي اللي كاين الاخوان. يعني ماشي بالضروره انك تشوفوا كما ديك الحطه اللي حطانا يعني تكون في جميع الشركات لا. هادشي الاخوان اللي كاين. وتتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.